مسابقة حكينا الأولي. توت، هو التوت. أخي التوت، أنت ليش تركز على التوت؟ من بابل من الحمزة الغربي. معنى كلمة بشتاوة. أنواع البنادق الإنجليزي. انطيني معنى كلمة شكبان، شنو معناها؟ صح الغزال، صح الغزال، ولكن الغزال يطلع بالظلمة ما يريد القمر. مو صحيح؟ نعم. كركوك، الحويجة، والسماوة، المثنى. ما اصير قصبة واوقف بنص ماي، إذا حسيت روحي مضايق البرد. قالوا دنادش ولد يابت، قلتها الحين صارت مو كذيه. ايه لا غدار جهة، انا إيه. مرة كانون النار أول ما تعلقه ينعلق نار لهب، بعدين هذا جوابه يصير جمر. كلمة عراقية مشهورة وتشتهر أيضا في بلاد الشام. من تريد تشيل حمل تخلي الوقع على راسها. حيث تضعه النساء على رؤوسهن. شنو معنى مزقرش؟ هاي ما نقصها، خلي ببالك. صدق؟ شنو معنى نهبور؟ اجتكم فقره تطلعون حيفكم به. الهدف انه انجمعت هذه الوجوه، هاي الناس الطيبة. اصل الكلمة فارسي وتعني دار المصنوع بالذهب. وين البرامج واسئلتك يا سيد حارج بحارج.